اهلا بكم في فيديو جديد على قناة رضا حاتم. فيديو النهاردة يعتبر من الفيديوهات المميزة والمهمة جدا على القناة، لان فيديو النهاردة عن مشروع يعتبر من انجح وافضل المشاريع في مصر والوطن العربي. لكن مع الاسف جميع القنوات اتكلمت عن المشروع بشكل خاطئ وبتقول معلومات خاطئة. النهارده جايين نوضح جميع المعلومات الخاصة بالمشروع ونقول لك ازاي تشتغل في المشروع بكل بساطة. مشروع النهارده هو تصنيع المنتج ده عليه سحب بكميات كبيرة جدا طول السنة ما شاء الله. قبل ما نقول فكرة مشروع النهارده زي ما انتم متعودين، عايز منك طلبين. اول حاجة تعمل لايك للفيديو تقديرا منك على المجهود اللي انا ببذله في الفيديوهات. تاني حاجة تعمل شير للفيديو عشان نوصل لاكبر عدد من الناس. مشروع النهارده هو تصنيع وتعبئة وتغليف البطاطس النصف مقلية. ومشروع تصنيع البطاطس النصف مقلية يعتبر من انجح وافضل المشاريع في مصر والوطن العربي، لان المنتج ده عليه سحب بشكل يومي بشكل كبير جدا وبتسحب سنويا بكميات كبيرة جدا ما شاء الله. وبعد تصنيع وتعبئة وتغليف البطاطس النصف مقلية تقدر توزعها على مختلف المطاعم وجميع الفنادق والهايبر ماركت والسوبر ماركت. في معلومة مهمة جدا قبل ما ابدا اتكلم في اي حاجة، حابب اوضح لك ان في فرق ما بين خط انتاج تصنيع البطاطس النصف مقلية وما بين ماكينة تقطيع وتقشير البطاطس. دي ماكينه لوحدها او ده مشروع خاص بذاته، ومشروع تصنيع البطاطس النصف مقليه ده خاص بذاته. فكره المشروع ببساطه ان حضرتك هتشتري خط انتاج تصنيع البطاطس النصف مقليه، وهتشتري الماده الخام اللي هي البطاطس. خلي بالك مش اي بطاطس بتستخدم في تصنيع البطاطس النصف مقليه، والمعلومات دي هقولها ليك كمان شويه. المهم بتجيب الماده الخام بتدخلها على خط انتاج تصنيع البطاطس النصف مقليه، وبتاخد المنتج بتبدا تعمله تعبئه وتغليف، وبعد كده تبدا توزعه. المشروع مش بالبساطه كده، لا، في معلومات مهمه جدا لازم اقول لك عليها، وعايزك تركز معايا جدا في النقطه اللي هقول لك عليها دلوقتي، اللي هي مراحل تصنيع البطاطس النصف مقليه. تصنيع البطاطس النصف مقليه او خط انتاج تصنيع البطاطس النصف مقليه بيتكون من 8 مراحل، كل مرحلة لها دور خاص بيها. هشرح لك كل مرحلة وعايزك تركز معايا جدا في الكلام اللي انا هقوله. اول مرحلة وهي استلام البطاطس وفحصها من العيوب الظاهرية او الفطريات. المادة الخام اللي هي البطاطس قبل ما تبدأ تدخلها على خط التصنيع بتشوف لو في بطاطس فيها مشكلة، بتشيل البطاطس اللي فيها مشكلة. بعد كده بتدخلها على المرحلة الاولى وهي مرحلة الغسيل والتنظيف. بعد كده بتطلع على سير، بتدخل على المرحلة الثانية او الماكينة الثانية. والمرحلة الثانية وهي مرحلة تقشير البطاطس. وفي طريقتين لتقشير البطاطس، طريقة بالبخار وطريقه بالفرشه الدواره. الطريقه المنتشره في مصر والوطن العربي اللي هي الفرشه الدواره. بعد ما بتطلع من ماكينه التقشير بتطلع على سير. السير ده بيكون عليه عمال. العمال دول بيبقى وظيفتهم ايه؟ لفحص البطاطس اللي ما اتقشرتش كويس بسبب اي تعرجات. مثلا هتلاقي في بطاطس داخله لجوه فما اتقشرتش كويس، فالعمال دول واقفين يفحصوا البطاطس اللي طالعه او اللي خارجه من ماكينه التقشير. بعد كده بتمشي على سير وبتدخل على المرحله الثالثه او الماكينه الثالثه، وهي ماكينه تقطيع البطاطس الاوتوماتيك. ماكينه تقطيع البطاطس الاوتوماتيك بتكون مزوده بعده احجام واشكال من السكاكين. احجام مثلا البطاطس دي بيبقى ليها احجام بتبدا من 7 ل 10، وبيبقى في اشكال بطاطس صوابع او بطاطس شيبسي. للناس اللي بتسال هل خط التصنيع اللي انا هشتغل بيه ده ينفع يصنع شيبسي؟ ينفع يصنع شيبسي، بس بيبقى فيه شويه اختلافات او بيبقى له طريقه عمل مختلفه عن اللي احنا بنتكلم عليها النهارده. بعد كده بتطلع على سير من ماكينه تقطيع البطاطس وبتدخل على المرحله الرابعه. والمرحله الرابعه وهي ماكينه السلق او الغلي بالماء. والمرحله دي بيبقى وظيفتها ايه او لازمتها ايه؟ لامتصاص النشويات والسكريات من البطاطس، ويضاف الى الماء، خلي بالك من الكلمه دي، ويضاف الى الماء بعض المواد الحافظه كالخل للحفاظ على لون البطاطس. ومده عمليه السلق او الغليان بتكون حوالي 3 دقائق. بعد كده بتطلع على سير، بتدخل على المرحله الخامسه او الماكينه الخامسه، وهي ماكينه التصفيه او التجفيف. وماكينه التصفيه والتجفيف بيتم تصفيه البطاطس من الماء الموجود عليها، وكمان تجفيف بتجفف البطاطس بحيث اللي هي تبرد بعد خروجها من المياه الساخنه. وفي المرحله دي السيور اللي بتكون في الماكينه بتكون سيور اهتزازيه لضمان التجفيف او تصفيه الماء من البطاطس. بعد كده بتخرج على سير وبتطلع على المرحله السادسه. والمرحله السادسه وهي مرحله قلي البطاطس نصف قليه، وبيتم قلي البطاطس في زيت نباتي. وخلي بالك المرحله السادسه ديت تعتبر من اهم المراحل لانها مسؤوله عن 3 حاجات. اول حاجه ملمس البطاطس، تاني حاجه اللون الخاص بالبطاطس، الطعم الخاص بالبطاطس. وبعد كده بيتم تصفيتها من الزيوت، وبعد كده بتدخل على سير او بتخرج على سير وبتدخل على المرحله السابعه وهي مرحله التجميد او نفق التجميد. والمرحله دي بيتم فيها تجميد البطاطس لدرجه حراره سالب 18، وذلك للحفاظ عليها لاكثر فتره ممكنه. بعد كده بتخرج على سير
الصلاحيه من مرحله التجميد بتخرج على سير وتدخل على ماكينه التعبئه والتغليف. بعد التعبئه والتغليف حضرتك بتبدا تعبي بوزن كيلو الى 5 كيلو، وفي عندك 9 كيلو حسب الوزن اللي موجود المطلوب منك او اللي موجود في السوق. طب خلي بالك في معلومه مهمه جدا، حضرتك بعد ما صنعت البطاطس وعملت لها تعبئه وتغليف، البطاطس دي بتتخزن عادي كده؟ لا، ليها طريقتين. الطريقه الاولانيه ان حضرتك يكون عندك غرف تجميد، اوض او غرف تجميد بتخزن فيها الانتاج اللي انت صنعته ان شاء الله. الطريقه الثانيه وهي توزيع مباشر، حضرتك بعد ما بتصنع بتوزع البطاطس اللي صنعتها توزيع مباشر على السوق، وبيتم توزيع البطاطس على السوق في سيارات اللي هي سيارات التبريد او سيارات التجميد. دي مراحل تصنيع البطاطس النصف مقليه بالتفصيل. خلي بالك خط الانتاج اللي انا شرحته ده في منه يدوي في منه اوتوماتيك. نصيحه مني ما تشتغلش بخط الانتاج اليدوي لانه هياخد منك عماله كتير وكمان هيطلع لك جودة سيئة. خلي بالك من المعلومة دي كويس. خط الانتاج اللي انا شرحته ده اللي هو الاوتوماتيك، القدرة الانتاجية الخاصة بيه كام؟ 125 كيلو في الساعة. في خطوط انتاج اكتر من كده، القدرة الانتاجية الخاصة بالخط اللي انا اتكلمت عليه ده 125 كيلو في الساعة. طب الكهرباء المستخدمة بتستخدم كهرباء 2 فاز اللي هي 220 فولت او 3 فاز. في ماكينات هتشتغل في الخط بكهرباء 2 فاز وفي ماكينات هتشتغل ب3 فاز. طب المساحة المطلوبة تبدأ من 150 متر. تمام. بعد كده التراخيص، هتحتاج التراخيص مهم جدا في المشروع ده زي الشهاده الصحيه، السجل التجاري والصناعي، السجل الضريبي. بعد كده هتحتاج لازم المكان اللي هتصنع فيه يكون موجود فيه مصدر للميه ومصدر لصرف الميه ومصدر للكهرباء ويكون جيد التهويه. بعد كده المواد الخام المطلوبه للبدء في المشروع. خلي بالك ان مش اي بطاطس بتستخدمها لتصنيع البطاطس النصف مقليه، في نوعين بس حضرتك اللي انت تشتغل بيهم، ده نصيحه مني اشتغل بالنوعين دول بس. اول نوع اللي هو السنتانا والدايموند، هكتبهم لك هنا عشان تتاكد من المعلومه. بعد كده هتحتاج اكياس بلاستيك لتعبئه المنتج، وهتحتاج ستيكر للزق تاريخ انتاج وانتهاء الصلاحيه على الكيس. بعد كده هتحتاج كراتين لتخزين المنتج النهائي او لتعبئه المنتج النهائي. ده بالنسبه للمواد الخام المطلوب. بعد كده اسعار الماكينات واماكن بيع الماكينات. خلي بالك زي ما انا قلت لك ان خطوط تصنيع البطاطس النصف مقليه في منها يدوي وفي منها اوتوماتيك. لو حضرتك رحت للشركه اللي بتبيع الخطوط هيقول لك اول سؤال حضرتك عايز قدره انتاجيه كام، فبتقول له مثلا 125 كيلو في الساعه، في اكتر تمام بس اقل حاجه 125 كيلو. وخط الانتاج ده بيبدا له من كام؟ بيبدا من 400,000 الى 435,000. ده خط تصنيع البطاطس النصف مقليه. وخلي بالك في اكتر من شركه تواصلت معاها، انا هسيب لك جميع ارقام الشركات اللي انا تواصلت معاهم. في شركه قالت 400 وفي شركه قالت 435. شوف الشركه اللي هتناسبك وتبدا تتعامل معاها. خلي بالك ان ماكينه التعبئه والتغليف مش موجوده من ضمن الخط، حضرتك بتشتري ماكينه تعبئه وتغليف بعيد عن الخط. تمام. يعني الخط لوحده بيعمله من 400 ل 435,000، وماكينه التعبئه والتغليف بتبدا من 100,000. في انواع تانية اسعارها عاليه بس اللي موجوده في السوق بتبدا من 100,000 اللي هي بتعبي كيلو و2 كيلو، دي بتبدا من 100,000 جنيه. تمام. بعد كده اماكن بيع الماكينات، الشركات اللي انا تواصلت معاها هتلاقي ارقامها موجوده في المدونه اسفل الفيديو بالوصف، وهتلاقيها في اول تعليق، هتلاقي لينك المدونه في اول تعليق، ادخل على لينك المدونه هتلاقي جميع ارقام الشركات اللي انا تواصلت معاهم لو حضرتك عايز تسالهم على اي معلومه. بعد كده العماله المطلوبه في المشروع، حضرتك هتحتاج حوالي 6 عمال، هيبقى في 2 عمال على التغذيه، 2 عمال بيغذوا الخط. حضرتك هتشتغل بخط اوتوماتيك مش هتحتاج عماله كتير. هيبقى في 2 عمال على التغذيه اللي هم بيفضوا البطاطس، وهيبقى في 2 عمال على السير اللي هو زي ما انا قلت في مرحله تقشير البطاطس، وهيبقى في 2 عمال على التعبئه والتغليف. ده بالنسبه للعماله المطلوبه. نيجي للتسويق، اقدر اسوق فين؟ زي ما انا قلت لك المنتج ده منتج استهلاكي من الدرجه الاولى وعليه سحب بكميات كبيره جدا ما شاء الله. لو قدرت اللي انت تتميز في المنتج ده والله العظيم ان شاء الله ربنا يكرمك. تمام. بعد كده تقدر تسوق فين؟ اول حاجه على المطاعم بانواعها، في مطاعم بتستخدم البطاطس النصف مقليه وفي مطاعم ما بتشتغلش في البطاطس. بعد كده الفنادق، جميع الفنادق بتستخدم البطاطس النصف مقليه، وكمان البيوت. فحضرتك ممكن توزع على السوبر ماركت والهايبر
هايبر ماركت، منتج ما شاء الله منتج استهلاكي من الدرجه الاولى. ودي المعلومات الصحيحه لمشروع تصنيع البطاطس النصف مقليه. ما تسمعش اي كلام من اي حد تاني، عشان المعلومات دي انا متاكد منها. النصيحه اللي بقولها في كل فيديو: اسال وابحث قبل ما تشتغل، اسال الناس، اسال التجار، ابحث على جوجل، ابحث على اليوتيوب قبل ما تبدا تشتغل في اي حاجه نهائي. لقيت نفسك هتعرف تشتغل في المشروع وهتعرف تسوق وتوزع، ابدا واشتغل وتوكل على الله. في الاول والاخر انا بقول لك على فكره مشروع وبجيب لك المعلومات اللي قدرت اجمعها عن المشروع. والله الفكره عجبتك بتاخدها وبتعمل لها دراسه جدوى تفصيليه. الفكره ما عجبتكش، ان شاء الله الفيديوهات اللي جايه هتلاقي فيها افكار تعجبك. ده كان فيديو النهارده على قناه رضا حاتم، اشوفكم في فيديو جديد، الى اللقاء.